نارين اليوم مرشحة كأفضل influencer، خبريني قديش حاسة حالك رح تكوني فائزة أو خايفة، شو شعورك؟ يعني نسبة فوزي 25%، لأنه في معي ثلاث صبايا ثانيين. إن شاء الله إن شاء الله متفائلة، بس مجرد وجودي هون هي جائزة. أخذت شهرتك من ال social media، وفي تباين، يعني في ناس بتقول ايه اللي عم ينشهروا من ال social media بيستحقوا، عم يحكوا بقضايا مهمة، وفي ناس بيقولوا العكس. انت كيف بدك تقنعي هيدا النص الثاني اللي مش مقتنع انه مشاهير ال social media لهم كلمتهم ولازم نحسب لهم حساب؟ يعني ما بحس انا كشخص رح اقدر اقنع كل العالم، ارضاء الناس كلياتها غاية لا تدرك. ف الشيء اللي بيتابعوه نسبي، انت بتشوفي شيء بتحبيه، انا ممكن ما احبه، ونفس الشيء العكس. I think ممكن نشتغل على موضوع انه نحن نتقبل الموضوع، نحن كصناع محتوى نقول انه ايه عادي ما يحبوا. قرب عرسك، شو بتخبري الجمهور؟ كيف تحضيراتك؟ ايمتى حالكم؟ راجع على دبي كمل التحضيرات اللي انا بلشت فيها. وين رح يكون العرس؟ دبي. وتاريخه؟ حقلكم بعدين، يعني 2 weeks بنتحدث ان شاء الله. اذا مش نارين بيوتي الفائزه اليوم، لمين بتتمني تروح؟ كلياتهم. لا امانه ما تخليني، ما بعرف، الكل.